السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. ماشي غير البنات، خوتنا واصدقاء ديالنا، تنسلم عليكم كامل كامل كاع الناس اللي يعني كاع المتابعين ديال زهرة في اللغات. تنسلم عليكم يعني من نساء ورجال واصدقاء يعني واخوات. يعني تنشكركم بزاف بزاف على المتابعه ديالكم معايا. واليوم جبنا واحد الوصفات خاصين المشاكل تحت العينين، يعني انتفاخ تحت العينين، يعني الهالات السوداء والتجاعيد تحت العين. يعني هادو مشاكل تعانوا منها بزاف ديال الاخوات، وطلبوا مني نحط لهم وصفات لمشاكل تحت العينين. وان شاء الله في هذا الفيديو غتلقاو هاد الوصفات، وتنتمنى من الله ينالوا الاعجاب ديالكم. وابقوا معايا باش ما نطولش عليكم مع المقادير ديال هاد الوصفات، وفي نفس الوقت الطريقه ديال التحضير. وما تنساوناش من اللايك والبارطاج. حاولوا اختكم وشجعوا وقفوا معها. شكرا لكم بزاف بزاف كاع الناس اللي تحبوا زهرة في اللغة. تنتمنى لكم كل الخير والسعادة في الحياة ديالكم، وشكرا لكم. وبقوا معايا تشوف. هذه الوصفة الأولى عبارة عن خيار وقهوة. البنة البنات، قهوة، خيار وبن. قهوة ديالنا قهوة ماشي سريعة الذوبان، انما القهوة العادية. هذه الوصفة الأولى. الوصفة الثانية عبارة عن قهوة يعني البن والعسل، عسل حر. قهوة والعسل حر، ملعقة كبيرة، ملعقة صغيرة من القهوة وملعقة كبيرة من العسل. هذه الوصفة الثانية. والوصفة الثالثة عبارة عن ماء ورد بارد وقطن مدور، قطن مدور ومقص. هذه الوصفة الثالثة. والقطن هنستعمله في الوصفة الأولى والوصفة الثالثة، القطن المدور. بقاو معايا ندوزو للطريقه ديال التحضير ديال هاد الوصفات الثلاث. بقاو معايا البنات، ندوزو دابا الوصفه الاولى كيفاش غادي نستعملوها. غادي ناخذوا الخيار، غادي نقطعوا الخيار، غادي نحيدوا ليه القشره ديالو. بقاو معايا البنات، تنحيد الخيار القشره ديالو. تنمشي معكم يعني دقه بدقه. بعد ما لقينا الخيار غادي ناخذ مولينيكس، الكاس ديال مولينيكس او الكبه كما تيقولوا اخواننا المصريين. تحياتي اخت نوجه. الكبه هي مولينيكس، الكاس ديال مولينيكس. غادي نقطعوا فيه الخيار، حيت حنا بغينا نحصلوا على عصير الخيار. غادي نقطعوه طريفات صغار. نقطع طريفات هكذا حتى ننتهي. اللي بغى يدير جوج خيارات يدير 3 باش اللي بغى يحتفظ فيه في الثلاجه. نبقاو في نفس الطريقه. بعد ما قطعنا الخيار،
البنات بعد نعاود نكرر، قطعنا الخيار درنا في مولينيكس. دابا غادي نمشي نطحنو هكذا، ما ندير ليه نضيف ليه لا ماء لا والو، غادي نطحنو الخيار كما هو حتى نحصلو على عصير الخيار. ورجع معكم البنات، انا رجعت معكم بعد ما طحنت العصير الخيار. ضروري من تصفيوها البنات، ضروري من التصفيه ديال الخيار، حيت حنا بغينا نحصلو على عصير فقط، عصير الخيار. صفوه مزيان البنات حيت تحصلي على ماء فقط، ماء الخيار. هانتوما البنات حصلنا على ماء خيار، صفوه مزيان عافاكم البنات تحصلوا على عصير خيار. دابا هاد العصير البنات ديال الخيار غادي نضيفوا ليه القهوه. هذه الوصفه الاولى، غنضيفوا ليه معلقه كبيره ديال القهوه. القهوه قهوه نلتسعوا بها القهوه قهوه ماشي سلعه الدوابل، انما القهوه الاخرى. تنتمنى طحنوها واحد شويه حيت هي حبيبات. تنتمنى القهوه تاخذوها وديروا لها واحد طحنه وحده، طحنوها غير شويه باش تطلق لكم كاع داك الفوائد المنافع اللي فيها يطلقوا في الماء الخيار. نضيفوا معلقه كبيره حتى ديرها غير صغيره، غادي نخلطوا مزيان القهوه مع العصير ديال الخيار. كنتمنى يكون تيبان لكم، يكون يعني واضح. القهوه طحنوها واحد شويه عفاكم باش تطلق لكم كلها في هاد، ولا ما بدوش تطحنوها. ملي تخلطوا غتخليوه واحد شويه، واحد الساعه حتى تطلق القهوه مزيان في العصير الخيار وتصفيها. كما قلت لكم البنات غتخليوها تقريبا ساعه حتى تطلق القهوه مزيان في العصير ديال الخيار. وقلت لكم طحنوها البنات، طحنوها واحد شويه باش كاع الفوائد يطلقوا لكم ديال القهوه في الخيار. بعد ما صفيناها غناخذوا فقط العصير ديال الخيار مع القهوه. ندوزو البنات الطريقه ديال التطبيق ديال هاد الوصفه كي غنديروا ليها. لان هاد الوصفه الاولى غادي تدخل الثلاجه حتى تبرد عاد نستعملوها. ناخذ قطن المدور، غادي ناخذ منه بزاف، 10 ولا 20، لان حنا غنديروه في الثلاجه وغادي نبقى نستعملو منه كل ليله. كل ليله غادي نبقى نستعمل منه هاد الوصفه الاولى. خدنا القطن مدور، غادي ناخدو نقص غادي نقطعو
هاد القطن المدور الى نصفين. بسم الله. قطعناه الى نصفين على حسب الدوره ديال العين. غادي ناخذوا هاد القطن البنات، غادي نغمسوه في هاد الخليط. تنتمنى يكون تيبان لكم. غادي نديروه هنا في الخليط ديال القهوه والخيار. غادي نزيدو نقطعو ونحطو، لان غادي نستعملوه على الاقل واحد الاسبوع. نتمنى يكون واضح في الصوره. لاني عملت قطن بزاف، راه غير وحده ملاصقه مع اختها كما تنقولوا. دابا هذا الخليط غادي نعملو في الثلاجه حتى يبرد مزيان. غادي نغلقوه. دابا هذه الوصفه الاولى جاهزه، غادي تدار في الثلاجه. وغادي دابا نوريكم الطريقه ديال التطبيق. دابا غنديها انا للثلاجه وندوزو للوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه عباره عن عسل وقهوه مطحونه، قهوه البن. غناخدو هيا عندي هنا معلقه ديال العسل الحر، ضروري بات العسل الحر، ونضيفو لها معلقه صغيره ديال القهوه. وغادي نخلطو مزيان. ناخدو عود خشب البنات ونخلطو مزيان القهوه مع العسل الحر. هذه الوصفه الثانيه. نخلطو مزيان حتى تطلق لنا القهوه مع العسل. القهوه عندها بزاف ديال المنافع للبشره. غزال القهوه. البنات الوصفه الثانيه جهزت. دابا ندوزو الوصفه الثالثه. الوصفه الثالثه البنات باش ما نطولوش الفيديو عباره عن ماء ورد بارد البنات. يعني دائما القرعه ديال الماء ورد تبقى عندكم في الثلاجه. وعندنا قطن، ماء ورد بارد وقطن فقط. كذلك القطن غادي ناخذوه الا غادي نستعملو، يعني ما غاديش نقطعوه، غادي نستعملوه كما هو مدور. وحده لهاد العين وحده لهاد العين، يعني جوج قطن في كل ليله. ولا بغيتي تستعمليها حتى يعني في الصباح وفي العشيه اللي بغيتي. دابا هذه هي الوصفه الثالثه. ندوزو بالطريقه ديال التحضير ديال الاولى والثانيه والثالثه وبقوا معايا. الوصفه الاولى عباره عن عصير خيار. طحنا الخيار حتى حصلنا على عصير وصفيناه، وخدينا معلقه كبيره ديال القهوه مطحونه وعملنا على العصير ديال الخيار وخليناهم تركناهم واحد الساعه حتى يطلق لنا القهوه في العصير الخيار. وصفيناه واخذنا قطن مدور وقطعناه الى نصفين وعملناه في العصير الخيار والقهوه، وعملناه في بحال كدا شي زليفه وغطيناه ودرناه في الثلاجه حتى يبرد مزيان. وعاد نبقى نستعملوه كل ليله
لتحت العينين كل ليلة. دابا نوريكم الطريقة. والوصفة الثانية عبارة عن قهوة وعسل حر. قهوة وعسل حر، ملعقة صغيرة من القهوة، ملعقة كبيرة من العسل الحر. تنتمنى يكون واضح، عسل الحر البنات. والوصفة التالية عبارة عن ماء ورد بارد وقطن مدور. ماء ورد بارد البنات، بارد دائما. قرعة الماء الورد تبقى عندكم في الثلاجة، تستعملوه كل ليلة. الطريقة كيفاش تستعملوه؟ مرة غتستعملي هذه الطريقة الأولى، مرة تستعملي هاد الطريقة، اختاري اللي بغيتي. ديري هاد الأسبوع هاد الطريقة، والأسبوع الآخر ديري هاد الوصفة. وهذه يمكن لك تستعمليها يعني شاك جو، هذا غير ماء الورد. شاك جو تبقاي تستعمليه في الصباح، بالليل تبغي تكاي تستعملي تغمسي هاد القطن، تعمريه مزيان بماء الورد، تفزقيه مزيان وتستعمليه للبشره ديالك. ماء الورد خطير غزال، تحيد كاع داك التعب ديال العين، تيحيدها من العينين، كاع التعب اللي عندك في العين ديال العياء. الواحد تيكون في الشغل ولا خارج ولا متيجي العينين تيتأثروا بزاف، يعني تغسلي البشره ديالك وتشكاي وتاخدي واحد القطن وتعمريه مزيان. ماء الورد يكون بارد، وتعمريه مزيان وتحطيه على العين ديالك بجوج ورو العكس، يعني تنعسي ترتاحي. وخليهم غمضي عينك وعملي داك القطن الفازق مزيان بالماء الورد، عملي على العين ديالك ونعسي حتى ينشف الراس من القطن. غادي ينشف الراس. يعني هاد الماسكات راه زوينين لهذا. الماسك الوصفه الاولى ولا الثانيه، هاد الجوج ضد الهالات السوداء وانتفاخ تحت العينين والتجاعيد، خطيرين غزالين. فنن بنات، هاد الوصفات زوينين، غير تبعوهم. ضروري من المتابعه، ضروري. اي وصفه حطيت لكم خاصكم تتبعوها، ماشي ديروها مره واحده وتقول ما عطاتنيش اللفي، لا، خاصك تتبعي الوصفات، تتبعيهم كل نهار كتعطيك. وحاولوا تبعدوا من الصهير بزاف وشرب الماء مزيان. يعني هاد الوصفات راه هما اللي كاينين، راه خارقين. وصفات طبيعيه راه غزاله للبشره ولتحت العينين وللشعر، كلشي خاصكم غير المداومه. وتنتمنى هاد الوصفات يعجبوكم. ودابا غندوز معكم الطريقه ديال التطبيق.
كما تشاهدون انا طبقته تحت العينين، غادي نخليه ثلث ساعه وغادي نغسلو بالماء، غير بشويه، ونحاولوا نرطبوا دائما، رطبوا تحت العينين ديالنا. هاد الوصفات راه غزالين خطيرين للتجاعيد والهالات السوداء والانتفاخ البشرة تحت والانتفاخ تحت العينين. هاد الوصفات اللي عطيتكم رائعين البنات غزالين، يعني خاصكم دائما المداومة، وشرب الماء والنوم الكافي. وحيت كاين اللي تيكون عندهم الهالات السوداء وتستعملوا الادويه والوصفات وما تيتحيدوش، يعني تيكون داكشي وراثي، ولا خاصك ديري تحاليل طبيه باش تشوفي الا تكون عندك شي حاجه لداخل في الذات ديالك. وكاين بزاف الوصفات البنات ديال الهالات السوداء، حيت الفيديو غادي تطولوا. يعني كديري بطاطا بارده، نقيها، حيدي القشره ديالها وقطعها طرفات صغيورين بزاف، صغيورين شرائح صغيورين، ويكونوا باردين، وحطيهم تحت العينين، خليهم ثلث ساعه وحيديهم. هاد كلهم وصفات خطيرين للتصفية تحت العينين والانتفاخ العينين والتجاعيد. ودائما شرب الماء مزيان والنوم الكافي والوصفات، وتنتمنى هاد الوصفات يعجبوكم. والوصفة الثالثة عبارة عن ماء ورد وقطن. يعني ماء الورد غادي تشديه، غادي تاخدي القطن، غادي تفزقيه مزيان في ماء الورد، يعني كلشي غادي يعرف الطريقة، وتفزقيه مزيان حتى تحيدي كاع هاد الوصفات. بحال دابا درتي هاد الوصفة من تسالي ثلث ساعة غتغسليه البشرة ديالك، غتبغي تنعسي صافي ساليتي، غادي تاخدي داك القطن تفزقيه مزيان بماء الورد بارد وتحطيه على العين ديالك، غمسيه مزيان يعني عمريه انت ناعسه، وغمضي عينك وحطيه لصقيه مزيان على العين ديالك بجوج ونعسي صافي حتى الصباح. غتحسي بعينك تتحسي بها تتمتص داك القطن، داك الماء ورد تيمتص كاع داك الامراض ديال العين بزاف كاع داك المشاكل ديال العين تيمسها هذاك الماء البارد ديال الماء الورد اللي في القطن. تحسي بالراحه والارتخاء وغتنعسي. يعني وصفات طبيعيه وزوينه بزاف، يعني غير جربوها وديك الساعه غادي تعرفوا راسكم، يعني بلا نتوما تحكموا راسكم بلا ما نقول لكم انا. وتنتمنى من الله يعجبكم هاد الوصفات، وصفات طبيعيه وزوينه بزاف، وتنتمنى من الله يعجبوكم. وشكرا لكم بزاف والسلام عليكم، حتى الملتقى ان شاء الله. باي باي، سلامه.